الله أكبر يا حماة الغنادير، تولموا يا رجال وشد العزيمة، لا صيح بعالي الصوت تكبير، واللي تخاف الله خصيمة، قوموا اعتلوهم يا ليوث المغاوير، النشام اكشطوهم قشط البهيمة، يلا سوقوهم سوق القراجير، وحدوا على الظالم وعلى الظليمة، بشار والله لو لميت الخنازير، شعب سوريا لا تفكر تظيمه، الشام شامنا يا خلفة العير، والثورة ثورتنا لو كانت يتيمة، ترابها عزيز وما نتركه للغير، ما نتركه ما دام بالراس شيمة، والله سوريا ما نتركها لو دمرتها تدمير، حنا بدو نسكن بخيمة، عاداتنا ناخذ الثار ونغير، وعدونا يوم الملاقي نظيمه، وحنا ما يخيفنا سراق الجنازير، ولا نهاب المدافع لو علت رزيمة، الطرب عندنا صوت الموازير، وبديننا الموت شهادة عظيمة، بشار يا ما كسر بشار يا ما كسرنا لك طوابير، يا ما وقفت جيوشك هزيمه، ويا ما صدناهم صيد العصافير، ويا ما خذينا المدافع غنيمه، يا نذل تاريخك اسود من الجير، وبكل صفحه من صفحاتك جريمه، لقطت الحود وخنت الدساتير، يا ترى الماجوس يا وجه الغيمه، اجرامك بشار فاق التعابير، ولا درج مثله بالعصور القديمه، دنياك ما دام لابو زيد وزير، بشار والله لن طولك لو تسقط الضير، والعين لابد ما تنظر خصيمه، الله كريم يا ذبح القواصير، الله كريم وراسك نقيمه، واختم القول بمختار المخاتير، يشفع لنا من حرها وجحيمه.